السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الودود المعبود الذي خضعت له الوجوه بالسجود، وتفضل على عباده الساجدين بالقرب والجود. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبد الله ورسوله، أكمل حامد وعابد وخير راكع وساجد. فاللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله. قال سبحانه وتعالى: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. أيها المسلمون، يقول الله عز وجل: فاسجدوا لله واعبدوا. فالسجود أعظم عبادة لله سبحانه، فهو المستحق له وحده، لأنه الخالق جل جلاله. قال تعالى حكاية عن الهدهد الذي أخبر سيدنا سليمان عليه السلام قائلا: ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون. الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم. فما معنى السجود؟ السجود هو الخضوع والتذلل والانقياد لله تعالى، حيث يضع المصلي أشرف أعضائه على الأرض، فيخر بجبهته ويخضع بقلبه وجوارحه لله جل جلاله. قال صلى الله عليه وسلم: أمرت أن أسجد على 7 أعظم: على الجبهة، وأشار بيده على أنفه واليدين والركبتين وأطراف القدمين. ولله سبحانه تسجد جميع المخلوقات خضوعا واستسلاما. قال الله تعالى: ألم تر أن الله يسجد له ما في السماوات وما في الأرض، والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس، وكثير حق عليه العذاب، ومن يهن الله فما له من مكرم، إن الله يفعل ما يشاء. والملائكة يسجدون استجابة لأمره سبحانه وتذللا لعظمته. قال الله تعالى: ولله يسجد ما في السماوات وما في الأرض من دابة والملائكة وهم لا يستكبرون. واثنى الله تعالى على نبيه صلى الله عليه وسلم وأصحابه الكرام رضي الله عنهم، فقال: تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ووصف سبحانه عباد الرحمن بأنهم الذين يبيتون لربهم سجدا وقياما، أي في صلاتهم. عباد الله، فما هي مكانة السجود؟ إن للسجود مكانة عظيمة ومنزلة رفيعة، فهو تعظيم لله عز وجل وامتثال لأمره. قال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. وقد مدح الله تعالى في كتابه الكريم عباده المؤمنين الذين إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا تعظيما لآياته، وجعل عز وجل ذلك من دلائل الإيمان. فقال سبحانه: إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون. والسجود أكثر أركان الصلاة عددا وأعظمها فضلا. فعندما سئل النبي صلى الله عليه وسلم عن أحب الأعمال إلى الله تعالى، قال صلى الله عليه وسلم: عليك بكثرة السجود لله. وقال عبد الله بن مسعود رضي الله عنه: إن أفضل الصلاة الركوع والسجود، وتغفر الذنوب بالسجود. قال صلى الله عليه وسلم: إنك لا تسجد لله سجدة إلا رفعك الله بها درجة وحط عنك بها خطيئة. والسجود من أعظم ما يتقرب به المؤمن إلى ربه عز وجل. قال سبحانه: واسجد واقترب. وقال صلى الله عليه وسلم: أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد، وهو محل استجابة الدعاء، فإن الله عز وجل يعلم ما في قلوب الساجدين ويسمع نجواهم.
قال تعالى: وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وأما السجود فاجتهدوا في الدعاء فقمن أي حقير وجدير أن يستجاب لكم. قال الله تعالى في وصف عباده المؤمنين: تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، أي يبتغون بسجودهم فضلا من الله فيرحمهم ويستجيب دعاءهم ويرضى عنهم. يا من تسجدون لله تعالى، لقد كان من هدي النبي صلى الله عليه وسلم أن يطيل السجود إذا صلى منفردا. قالت السيدة عائشة رضي الله عنها: كان صلى الله عليه وسلم يصلي يسجد سجدة من ذلك قدر ما يقرأ أحدكم 50 آية، ويسبح ربه عز وجل تعظيما وتبجيلا، ويستغفره قائلا: سبحان ربي العلا. فاللهم اجعلنا من الساجدين، ووفقنا لطاعتك أجمعين وطاعة رسولك محمد الأمين صلى الله عليه وسلم، وطاعة من أمرتنا بطاعته عملا بقولك: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. وآخر دعوانا للمرسلين والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.